السلام عليكم احبتي المتابعين الكرام، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله مرتاحين. طبعا مشتاق لكم هواي هواي، لان صار لي بالشهر ونص ما جاي انشر على قناتي فيديوهات وشروحات، لان شوية ذاك نقالي القديم بعته، هسه خليت الجديد A6 Plus، شوي قزرنا حالنا بيه حاليا ورجعنا للنشر، رجعنا للطربقة على قولة المثل. الحمد لله على كل حال. اريد اقول لكم شلون حسابي رجع، يعني قبل فترة، قبل شهر رمضان، حسابي تعطل انتهاك درجة أولى، وسبق وحولت أنا انتحال شخصية نوع ثاني، تعطيل صعب، وسبق أنا ومسوي شرح عليه. فهسه أدخل على هذا الحساب مالي أراكم إياه، حسابي اللي تعطل قبل فترة انتهاك درجة أولى. هذا حسابي الشخصي عبودي البصراوي، 200 متابعين، 281673. شلون رجعت حسابي حبايب قلبي؟ الحساب مالي بقضية انتحال شخصية، أنا كل ما علي سويته، رفعت بالقضية ما انتحال هويتي، رفعت سيلفي، لحيت عليهم بالرفع، لو علي بأننا نتمكن من تأكيد ملكيتك لهذا الحساب. فأنا بوقتها احتاريت، ظليت أكثر من شهر ما قدرت أرجع الحساب. فيا أحبائي، سويت نسخت رابط القضية انتحال شخصية، سويت نسخت الرابط مال انتحال شخصية، مكتوب عندك عرض تحديثات من بريد لوارد الدعم، ورحت على متصفح جوجل كروم. هذا جوجل كروم حبايب قلبي. قبل لا افتح جوجل كروم، اول شي لازم انزل متصفح هولا او سايفون برو. الافضل تنزل سايفون برو، يعني راح يحولك قبل على جوجل كروم. ماشي شباب، او تروح على هولا. انا الافضل شي تروحون على موقع هولا افضل. هوزا شنو هوزا؟ هذا حبايب قلبي، من بعد ما تثبتونه تروحون تخلون الدولة ألمانيا. خليت الدولة ألمانيا بعد ما سويت أول شي قبل حبايب قلبي تنزلونه هذا اليو كروم، تضغط عليه مطولا، مكتوب عندك علامة تفعيل تحديد أو علامة توجيه، إذا ما يطلع لك شي هنا تروح على الضبط، تروح على تطبيقات، تروح على جوجل كروم. من جوجل كروم تنطي مكان التخزين، إدارة التخزين، تنطي مسحة جميع البيانات. بعد ما انطيتها مسحة جميع البيانات تروح على هولا، تخليها ألمانيا، وتروح تنسخ رابط القضية جوجل كروم، تخليه هنا، تنسخ القضية حبايب قلبي، ترفع هوية غير مطابقة للحساب، يعني مو هويتك، ترفع هوية حقيقية لغير حساب. مثلا أنا حسابي اسمه عبد الله غيث، أنا راح أرفع هوية باسم حسين فيصل عباس علي. ماشي حبايب قلبي، وإن شاء الله راح يضطرون الشركة يردون عليك. ماشي شباب، يردون عليك إلقاء قفل، يبدو أن حسابك تم إيقافه عن طريق الخطأ. حسابي رجعت من هاي الطريقة. خلنا نختصر تكون الكلام أو تقول ما فهمنا شيء. نزل برنامج هولا، تروح على جوجل كروم، تسوي له مسح بيانات. بعد ما مسح بيانات ترجع الموهولة، تحوله من ألمانيا، تفتح من جوجل كروم، تخلي رابط القضية جوجل كروم، ترفع هوية غير مطابقة، وتنتظر من يوم إلى يومين راح يرجع إلغاء قفل. ماشي حبايب قلبي، في أمان الله.